استأنفت البواخر اليوم بشكل تدريجي نقل المسافرين في رحلات منتظمة واعتيادية عبر مضيق جبل طارق، وشرع ميناء طنجة المتوسط في استقبال سفن المسافرين القادمة من الموانئ الإسبانية والفرنسية والإيطالية، بينما عادت السفن السريعة للربط بين ميناء طنجة المدينة وميناء طريف الإسباني، وذلك وفق التدابير الخاصة المنصوص عليها للحد من جائحة كوفيد-19 والتي ما زالت قائمة من أجل تأمين صحة المسافرين خلال رحلاتهم. ميناء طنجة المتوسط يتوفر على 20 رحلة بحرية يومية. فن شكل العلوي، عبد العالي قنوني وعديل المعروفي. ميناء طنجة المتوسط ووصول أول سفينة قادمة من ميناء الجزيرة الخضراء بعد عودة الرحلات البحرية بين الضفتين. استئناف الرحلات البحرية بين المغرب وإسبانيا عبر ميناء طنجة المتوسط خلف ارتياحا كبيرا في صفوف المغاربة المقيمين بالخارج الذين يعودون للوطن بعد طول غياب ليجددوا اللقاء بالأهل خلال شهر رمضان المبارك. احنا فرحانين، احنا كنا كننتظروا هذا الوقت هذا بفارغ الصبر، والحمد لله بالفضل ديال سيدنا والله ينصرو. دائما فتحت فرحنا بزاف، العائله فرحانين بزاف ملي فتحوها. فرحانين حيت عاودوا فتحوا لنا عاوتاني نعاودوا نشوف العائله ديالنا، وحنا فرحانين ونتمنوا هادشي يبقى مزيان دائما، العلاقه تكون مزيان بين المغرب واسبانيا. الانسان يجي يشوف العائله ديالو، الاحباب ديالو، الاصدقاء والبلاد، الحمد لله. شعور ما كيتصدقش طبعا، شعور ديال الانسان دعمين ما شاف الاهل ديالو والاحباب ديالو والناس ديالو، شعور لا يوصف طبعا. هذا راه ما تقدرش تعبر عليه بحتى شي كلمه ولا بحتى شي حرف. الرحلات البحرية في اتجاه إسبانيا تستأنف تدريجيا ابتداء من اليوم بالنسبة للمسافرين الراجلين والقادمين على متن الحافلات، فيما سيتم استقبال المسافرين على متن السيارات ابتداء من يوم الاثنين 18 أبريل الجاري بمراعاة إجراءات السلامة الصحية الضامنة للأمن الصحي للمسافرين. البروتوكول الصحي يعتمد على الاستمارة الصحية. الشرط الثاني وهو يكون المسافر كيتوفر على جواز التلقيح، زياده على جواز التلقيح ولا في حاله هذا المسافر ما كانش عنده جواز التلقيح ولا التلقيح غير مكتمل، كيمكن له يدلي بواحد التحليل ديال البي سي ار اللي المده ديالو 72 ساعه. تم تعبئه جميع اطقم الميناء وكذلك السلطات المعنيه وجميع المصالح الاداريه والامنيه بشكل كامل لانجاح هذه العوده التدريجيه في ظروف ملائمه وتضمن الراحه والسلامه ديال المسافرين. هي إذن أول رحلة بحرية تربط ميناء الجزيرة الخضراء بميناء طنجة المتوسط من جديد بعد طول غياب، ليتجدد الوصل ما بين الضفتين ويفتح المجال البحري أمام مغاربة العالم لزيارة الوطن والاستمتاع بلقاء أسرهم والأجواء المميزة للشهر الفضيل بالمغرب. وصباح اليوم وصلت أول باخرة قادمة من ميناء طريف الإسباني إلى ميناء طنجة المدينة، وعلى متنها حوالي 50 راكبا. أول رحلة تأتي في أعقاب استئناف خدمات نقل الركاب بين ميناءي طنجة المتوسط وطنجة المدينة وميناءي الجزيرة الخضراء وطريف الإسبانية. ريبورتاج أنيس أبو مهدي، زكي بالقاس وسعيد نجح. بعد إغلاق دام أكثر من سنتين، ميناء طنجة المدينة يستقبل أول باخرة قادمة من ميناء طريفة، وعلى متنها عشرات المسافرين من مغاربة وأجانب. إعادة الربط البحري مع الجارة إسبانيا خلف ارتياحا كبيرا في أوساط أفراد الجالية المغربية التي كانت مضطرة للبحث عن ظروف جديدة غير تلك الرابطة بين المغرب وإسبانيا للعودة إلى أرض الوطن. نهار كبير وفرحانين، احنا جايين نعاود للبلاد، مده ما جينا. فرحانه بزاف اللي فتحوا الطريق ديال المغرب، و بقى قصدي نشوف العائله ديالي وندوزو شويه رمضان معاهم ان شاء الله. انا ساكن في الخوزيرات وكان كيخصني نطلع اما سيفيا ولا المالاغا، وداك الشيء كان صعيب علينا بزاف، والحمد لله يا ربي اللي ربي فرج علينا في هاد العواشر. تدريجيا يستأنف ميناء طنجة المدينة نشاطه البحري وسط السهر على الاحترام التام للبروتوكول الصحي الوطني، نشاط يشمل في مرحلة أولى المسافرين الراجلين وعلى متن الحافلات، كي تمتد هذه الخدمات إلى المسافرين على متن السيارات ابتداء من الأسبوع المقبل. إعادة الربط البحري بين البلدين يأتي تنفيذا للبيان المشترك بين المغرب وإسبانيا الذي يدشن لمرحلة جديدة في علاقات البلدين. الرحلات غادي يطلع العدد ديالهم بشكل تدريجي من اليوم، يعني ابتداء من اليوم غادي نستقبلوا فقط الراجلين والحافلات، وان شاء الله في 18 ابريل يعني القادم الاثنين القادم ان شاء الله غادي يتم استقبال جميع المسافرين بما فيهم السيارات. خلال هذه المده حاولنا نحافظوا ما امكن على يعني لافراستركتور، يعني البنى التحتيه وكل المسائل يعني المتطلبات باش لما ترجع يعني الحياه
ممكن نبدا في الاشغال يعني مباشره، والحمد لله هذا ما حصل. فبمجرد ما تم الاتفاق يعني خلال الاسبوع الماضي، فيعني مباشره من بعد احنا كنا مستعدين. سيؤمن مرفأ طنجة المدينة رحلتين يوميا في اتجاه ميناء طريفة خلال هذا الأسبوع، في انتظار عودة الرحلات البحرية بين المينائين إلى طبيعتها ابتداء من 18 من الشهر الجاري. وللمزيد من المعطيات والتوضيحات حول استئناف الرحلات البحرية بين المغرب وإسبانيا تنضم إلينا اللحظة مباشرة من الدار البيضاء مديرة الملاحة البحرية بوزارة النقل واللوجستيك أمان فتح الله. مرحبا بكم سيدة فتح الله. إذن بداية، بأية وتيرة تستأنف الرحلات البحرية بين الموانئ المغربية والإسبانية؟ السلام عليكم. استئناف الرحلات البحريه هو تيجي وفقا لما تم الاعلان عنه، دونك كان فوري وغادي يكون ان شاء الله تدريجي. فابتدأنا اليوم كيف ما سمعتيو في الروبورتاج اللي مر برحلات من اللي كتربط بين موانئ طنجة المدينه، طنجة المتوسط وميناء الناظور، مع الموانئ الاسبانيه ميناء طريفه، ميناء الجزيرات، وميناء الميريا. في هذا الاطار بدينا اليوم باول الرحلات، وجاو على متنها تقريبا 50 مسافر في كل رحله، وحنا حضرنا واحد الطاقه استيعابيه ديال 224 الف مسافر و 6600 سياره اللي كتقوم بهذه التعبئه. جات من خلال 8 ديال البواخر اللي الان كتربط الموانئ المغربيه بالموانئ الاسبانيه، وكتشتغل بها 5 ديال الشركات البحريه. نعم. مجموعة من المواطنين الراغبين في السفر عبر هذه الرحلات كيتساءلوا على طبيعة التدابير الخاصة المعمول بها للحد من جائحة كوفيد-19. هي الرحلات اللي استأنفناها اليوم كتاخذ بعين الاعتبار التدابير اللي كتسن بها وزارة الصحة في البلاد ديالنا، وكتاخذ بعين الاعتبار كذلك التدابير اللي كتكون في البلدان اللي عندنا معها اتصال، دونك بلاد في اسبانيا. فاحنا عندنا واحد الدفتر ديال التحملات اللي حطته وزاره النقل واللوجستيك اللي كيخلي كل شركه كتشتغل معنا الا وكتلتزم بواحد العدد من التدابير كتمشي ابتداء من النقاط ديال بيع التذاكر، مرورا بالوقت اللي كيقضيه المسافر على متن الطائره الين على متن الباخره الين الخروج ديالو من الباخره. فكاين واحد العدد من التدابير احترازيه اللي كيمكن تتطور وكتتبع التطور ديال الحاله الوبائيه في البلاد ديالنا وفي البلدان اللي كيقطنوا فيها المهاجرين المغاربه. فما كاينش عندنا واحد التخوف من هذه الناحيه، لان دابا سنتين وحنا عندنا التدابير ومعتادين عليها على متن السفن، وكيف قلت احنا حارسين عليها بواحد الشكل يعني وتتبع يومي. لو تقربين السيدة فتح الله أيضا من الاستعدادات اللي دارت باش تدوز عملية استئناف الرحلات البحرية بين المغرب وإسبانيا في ظروف ملائمة، والحرص على راحة وسلامة المسافرين، وكيفاش كيتم التنسيق مع السلطات المينائية في إسبانيا بهذا الخصوص؟ الاستعدادات كتم في اطار واحد اللجنه مشتركه، لجنه مغربيه اسبانيه اللي كيكونوا فيها الاداره ديال الموانئ والادارات البحريه. فبعد ما تعلن عن استئناف الرحلات ما بين المغرب واسبانيا، في اليوم التالي قمنا بواحد الاجتماع على بتقنيه زوم مع الاطر الاسبانيه، وفي خلال هذا الاجتماع حددنا العدد ديال الشركات اللي غادي تشتغل، البواخر اللي غادي تبدا في الاول اللي مسموح لها باش تشتغل بعد ما كان بيان سور تفتيش ديالها التقني، وحددنا العدد ديال الرحلات اللي غادي نستأنفوها. وهذا الشيء هذا هو التنسيق اللي كان بيننا وبين الاسبان. وفي بلادنا كان كذلك واحد العدد من الاجتماعات اللي قمنا بها مع الادارات ديال الموانئ، وكانت اجتماعات اخرى اللي داروها جميع المتدخلين في هذه العمليه ديال السفر ديال المسافرين ديال الركاب بحرا، فيما ذلك الجمارك والشرطه وعدد من المتدخلين. فكان تنسيق يعني في داخل الوطن، وكان تنسيق مع الجانب الاسباني. نعم. اذا بشكل تدريجي تم استئناف هذه الرحلات. واش عندكم توقعات خاصه باعداد الرحلات في الاسابيع المقبله على امل انتعاش حركه نقل المسافرين في افق عيد الفطر واقتراب فصل الصيف؟
التوقعات كلها تشير الى انتعاش تدريجي وربما غادي يكون شويه سريع، لان الاسبوع القادم اللي غادي نبداو فيه التركيب ديال السيارات اللي غادي يبدا فيه السفر المسافرين بحرا على السيارات حتى هما غادي يمكن نقلوهم بحرا، غادي يتزامن مع واحد لا سيمانا سانتا اللي عدد كبير من المواطنين الاسبان كيجيو يقضيوها في المغرب، ومن بعد غادي تجي العطله ديال الربيع اللي باك اللي كاين دونك عطله كتكون بالنسبه للقاطنين في اوروبا، وغادي يجي من وراها العيد، عيد الفطر اللي كنظنوا هذا العام غادي يكون واحد الاقبال كبير ديال الاخوان ديالنا اللي ساكنين في بلدان المهجر، لان ديال سنتين مع الوباء ما قدروش يدخلوا المغرب، دونك تنتظروا واحد لعدد كبير منهم. ومباشره من بعد ذلك غادي نستأنفوا التحضير العمليه ديال المرحبا اللي كننتظروا انها غادي تكون هذا العام واحد يعني عمليه كبيره. عاده كيجيو واحد 2 مليون و700 الف مواطن اللي كتدخل للمغرب خلال هاد العطله الصيفيه، وهذا العام من بعد هاد السنتين ديال الوباء واللي عدد كبير ما تمكنش باش يدخل للمغرب، تنظنوا باللي غادي يكون عدد كبير ديال الاخوان ديالنا اللي ان شاء الله غادي يجيو في العطله الصيفيه، وحنا كنشتغلوا مع الاطر الاسبانيه ومع كذلك فرنسا وايطاليا باش نحضروا العدد السفن اللي يمكن يعطينا الطاقه الاستيعابيه اللي غادي تواكب هذا العدد الكبير ديال الاخوان ديالنا اللي كننتظروهم وتنرحبوا بهم ان شاء الله خلال العطله. اهلا بكم. قام اليوم امير المؤمنين صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله مرفوقا بصاحب السمو الملكي ولي العهد الامير مولاي الحسن وصاحب السمو الملكي الامير مولاي رشيد بزياره ضريح محمد الخامس، حيث ترحم جلالته على الروح الطاهره لجلاله المغفور له الملك محمد الخامس، وذلك بمناسبة حلول 10 من رمضان الأبرك ذكرى وفاة أبي الأمة طيب الله ثراه. يخلد إذن الشعب المغربي اليوم ذكرى وفاة أبي الأمة جلالة المغفور لها محمد الخامس طيب الله ثراه 10 رمضان، مناسبة يستحضر فيها كل المغاربة مسيرة بطل التحرير رسم بصموده أسمى وأنبل صور المقاومة ضد المستعمر من أجل استقلال الوطن ووحدته. رشيد كن وسمير بركة. بضريح محمد الخامس هذا اليوم وفود تمثل الحكومة ومجلسي البرلمان والمجلس الأعلى للسلطة القضائية والمحكمة الدستورية والقوات المسلحة الملكية والدرك الملكي والإدارة العامة للدراسات والمستندات والأمن الوطني والقوات المساعدة والوقاية المدنية وغيرها من المؤسسات الدستورية، كلها توافدت على الضريح للترحم على روح بطل التحرير جلالة المغفور له محمد الخامس طيب الله ثراه في ذكرى وفاته بحضور محافظ الضريح مؤرخ المملكة السيد عبد الحق المريني. مناسبة يستحضر فيها المغاربة مسيرة قائد فد رسم بصموده أسمى وأنبل صور المقاومة ضد المستعمر من أجل استقلال الوطن ووحدته وكرامة الشعب وحريته، وكان طيب الله ثراه بذلك نموذجا ملهما في الوطن العربي والإسلامي ومحط تقدير حركات التحرر في العالم. تخليد هذه الذكرى يشكل عربونا عن الوفاء والتشبت الثابت بذكرى ملك عز مثيله والذي فضل التضحية بالغالي والنفيس وتحمل مرارة المنفى على الخنوع والاستسلام في وجه المستعمر، فهو الذي اعترض باسم المبادئ المؤسسة للأمة اعتراضا قطعيا على التنازل عن السيادة الوطنية أو الدخول في أي نوع من المساومة مع سلطات الحماية. طوال مسيرة كفاحه ضد الاستعمار كان جلالة المغفور له محمد الخامس يؤدي واجبه بتشاور دائم مع الحركة الوطنية، معبرا بذلك عن حرص ثابت على تدعيم ورص صفوف مختلف مكونات المقاومة، وذلك من منطلق الوعي بأن التحرير واستعادة سيادة رهين بالعمل الجماعي والمنسق القائم على أساس التشبت بالإيمان وتحسيس وتعبئة الشعب المغربي. وقد حاول الكيان الاستعماري الذي جتم بثقله على المغرب لأزيد من 4 عقود تسخير كافة الوسائل وتوظيف جميع الأساليب المتاحة للمساس بالوحدة الوطنية والنيل من الرباط المتين الذي جمع بين جلالة المغفور له محمد الخامس وشعبه الوفي، مستهدفا من خلال ذلك طمس معالم آصرة قوية جسدتها رابطة البيعة وتشبت الشعب المغربي القوي بالعرش العلوي المجيد.
وأمام المواقف الوطنية السامية التي أبان عنها بطل التحرير وسعيا منها إلى النيل من التلاحم القائم بين الشعب المغربي وملكه الشرعي، أقدمت سلطات الاحتلال على تنفيذ جريمتها النكراء بنفيه ورفيقه في الكفاح جلالة المغفور له الحسن الثاني والأسرة الملكية الشريفة. وما أن عم الخبر ربوع المملكة وشاع في كل أرجائها، حتى طار الشعب المغربي في انتفاضة عارمة وتفجر غضبه في وجه الاحتلال الأجنبي، معلنا بداية العمل المسلح وانطلاق العمليات البطولية التوقة إلى ضرب غلاة الاستعمار ومختلف مصالحه وأهدافه، إذ ما لبث أن خاب أمل المستعمر بفعل المقاومة الباسلة التي أبان عنها جلالة المغفور له محمد الخامس طيب الله طراه وشعبه الأبي خلال هذه المحنة. فبفضل تجند الشعب المغربي من أجل عودة الملك الشرعي ورمز السيادة الوطنية من المنفى السحيق، أحبطت المؤامرة وعاد الملك المجاهد إلى بلاده حاملا بشرى انتهاء عهد الحجر والحماية وبزوغ فجر الحرية والاستقلال. وبعد إسلام أبي الأمة الروح إلى بارئها، واصل رفيقه في الكفاح جلالة المغفور له الحسن الثاني أكرم الله مثواه ترسيخ هذه المكتسبات من خلال الالتزام بتنفيذ ورش ضخم لتنمية البلاد اقتصاديا واجتماعيا. ووفق نفس الرؤية السديدة انكب بكل عزم وتفاني وارث سره صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله على مواصلة تفعيل وتدعيم هذا المسار النير عبر جعل المغرب ينخرط في مرحلة جديدة، هي مرحلة الحداثة والتنمية، وهي مرحلة تستلهم قوتها على الخصوص من تلك العروة الوثقى التي تربط بين الملك والشعب.